هذا le OK، le signe OK تحت الماء. كي نديرو هاد ال mouvement يعني راني ça va، راني مليح، tout va bien. Ça va pas. كي نديرو هكاك يتسمى مانيش مليح. راني انتيك، d'accord. OK. هاي OK. راني ça va، راني ça va ça va pas. pas. راني بردان. راني بردان. ها هي ال signal تاعها تاع راني بردان. ولا لو كان ندير هاد ال signal يعني راني دخت، راسي راه يدور، يقدر يجيك ال vertige تحت الماء. راسي يدور. راسي راه يدور. نطلعوا. نديرو هاد ال mouvement يعني نطلعوا، ماشي راني bien. يعني كي يسقسوك تقول لك bien دير لها هكا هكا، معناتها نطلعوا. نهبطوا. وذني تبوشت. نقدر نقول له باللي par exemple ودني راهي ضارتني، par exemple parce que على جال الضغط وكاع تقدر ودنك تضرك. وذني مالها؟ Ça va pas. Ça va pas. نطلعوا. ولو كان مثلا ندير هذا ال mouvement يعني راني عييت ما قدرتش، يقدر الناس اللي يكونوا معاك يقدروا يتكفلوا بك ولا ينسفوا لك ال gilet تاعك وتطلع فوق الماء. Donc les signes de communication، هذه اشارات التواصل تحت الماء. D'accord. حاجة مهمة بزاف اللي هي هذا ال signal هذا نسيتها يا جماعة. عباكم واش معناتها كي ندير يدي هنا عند رقبتي؟ يعني الهواء كمل لي، يتسمى كي ندير هذا ال signal. وهذا الشيء هذا كاع راح ندربوا عليه، يعني نديروا simulation تحت الماء في متر ولا زوج ولا ثلاثة، نمثلوا باللي الهواء كمل لي. هي واش يدير ال moniteur؟ يقول لي ارواح ليا ويعطيني ال détendeur تاعه، راه كاين زيادة هو واحد راه عنده، ويزيد يعطيني الهواء يديبانيني ونديروا signal باش نطلعوا. سما يقول لي انا وانت نطلعوا، صافي غادي نتعاونوا باش نطلعوا مع بعضنا.